أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زوائر ومن عيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زوائر ومن عيوب. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي. تبت له من جملة السعائر مع الكبائر ومن ضمائري. عافر ليغفر كل ما تحدم وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأبدا وفهما. ربي ليكشف العلوم النافعة واجعل حياتي من سحاء مانعة. اكشف لي الأسرار والعوامد يا خير من كشف سرا عامدا. لجمع جميع ما تفرح لدى حديمي الخير وصف الحلدا. ليخذ لدى تفكني أعظم يا ربي بكن وتعصم الحلميا. هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك وحلاوة. بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات. هب لي كوني بشر كل من يدور وللزواهر أبي مع العيوب. هب لي كوني بشر كل